بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم النجاح. في هذه المرة سنقدم لكم دعاء يقرأ عند شرب ماء زمزم باللغة الإندونيسية أو باللغة العربية والإندونيسية. طيب، الموضوع هذا الدعاء يقرأ عند شرب ماء زمزم. دعاء إني دبجة كتكا منهم عير زمزم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. طيب نقرر كذا ولغ لكي. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. طيب مرة ثالثة كتاب جاك تلك كالية وانتو كتاب هفل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. طيب kita sekarang terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Allahumma inni as'aluka. Ya Allah, saya memohon kepadamu ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan nafi'ah, dan rizki yang bermanfaat. Wa shifa'an min kulli da'in wa saqamin, kesembuhan dari semua penyakit dan dan sakit, dan penyakit dan kesakit. Birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmatmu wahai Allah yang maha pemurah. Allahumma inni as'aluka علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. طيب هذا وإلى لقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.